Bonjour, assalamu alaikum. Nous, Inch'Allah, نشوفوا le quatrième chapitre de notre module Management des organisations. واليوم Inch'Allah, نشوفوا la première partie ديال fonction managériale de l'entreprise. اللي بغيت نقول لكم بالنسبة لهذا الشابيتر حقاش طويل شوية غنحاولوا نقسموه كل دو فونكسيون غنديروهم فيديو. بالنسبة لهذا الشابيتر راه غنتريتيو selon le nouveau programme ديال l'OFPPT يعني selon le programme ديال 2021. Comme vous savez, l'entreprise, ou comme je la définition de l'entreprise, est un système qui est composé de plusieurs organes. Chaque organe a des fonctions. يعني كل واحد العضو من الأعضاء اللي كاينين في l'entreprise عنده واحد الدور. أدوار اللي عندنا il gère, il évolue, il produit, il stocke, il s'équipe, il achète, il recrute, il emprunte, il facture, il distribue, il vend, il communique. Ce sont les fonctions de l'entreprise. En réalité, ce sont les fonctions de chaque organe de l'entreprise. يعني كل عضو الأعضاء المكونة l'entreprise ديالنا عنده واحد المجموعة ديال الأدوار اللي خصو يحققهم باش l'entreprise توصل لوبجيكتيف ديالها اللي هو réaliser des bénéfices. وكيف ما غنشوفوا دابا كل عضو من الأعضاء وشنو هما لي فونكسيون ديالو. فاش كنهضروا على لا فونكسيون ادمينستراتيف يعني الدور الإداري الأدوار ديالو prévoir, organiser, coordonner, contrôler. كنهضروا على prévoir يتوقع تنظم تنسق وتراقب. La fonction commerciale عندها كأدوار acheter, vendre, échanger. كنهضروا على البيع والشراء. Fonction technique كنهضروا على la production إنتاج, la fabrication, تصنيع, transformation, تحويل واحد المادة خام للبرودوي فيني. La fonction financière البحث عن les capitaux, على الفلوس. Employer les capitaux, نوظفوا هاد رؤوس الأموال. La fonction comptable. هنا كنهضروا على ديروا l'inventaire, calculer le prix de revient ou le coût de revient, حسبوا le prix de vente, حسبوا les résultats, ديروا les états de synthèse, etc. Fonction de sécurité. هنا protéger les biens, نحميو الممتلكات ديال الشركة وحتى الأشخاص اللي كاينين في الشركة. واليوم غنبداو إن شاء الله بلا fonction administrative ou ce qu'on appelle la fonction managériale. Alors, le rôle de la fonction ديالنا c'est administrer, تسيير الإدارة. C'est à la fois prévoir, توقع, organiser, تنظم, commander, تحكم, coordonner, تنسق et contrôler, تراقب. فاش كنهضروا على les missions ديال هاد la fonction عندنا trois principales missions. نقسمهم بالطريقة الآتية. Dimension économique, dimension humaine ou dimension organisationnelle. يعني واحد le volet اقتصادي, volet إنساني, volet organisationnel. تنظيم. باش نهضروا على الفولي الاقتصادي خاص هاد لا فونكسيون ادمينستراتيف تحدد لنا واحد لي زوبجيكتيف استراتيجيك يعني فين بغينا نوصلوا خاصها تحط لنا دي استراتيجي خطه عمل اللي غنتبعوها باش نوصلوا لوبجيكتيف ديالنا خاصها تعطينا دي زوريونطاسيون شنو التوجه ديال الشركه. ديمونسيون هيومان يعني تسيير لي ريسورس هيومان ديال الموارد البشريه باش كنقولوا ماناجي هو تسيير واحد الموارد البشريه موتيفي تشجع recruter, توظف يعني كنهضروا على تسيير الموارد البشريه في هذا لو فولي هذا. ودابا الديمونسيون اورغانيزاسيونيل غنشوفوا لو فولي ديال التنظيم شنو فيه. خصنا نديروا لا ستركتور دو لونتربريز يعني التنظيم ديال لونتربريز واش هيرارشيك واش ستاف اند لاين واش فونكسيونيل واش ديفيزيونيل ايتترا. خصنا نديروا واحد لورغانيغرام نرسموا واحد لورغانيغرام اللي كينظم لنا لا هيرارشي كينظم لنا لا فونكسيوناليتي ايتترا. Maintenant غنشوفوا لي طاش. فاش كنهضروا على لي طاش هما شنو لي طاش ديال هاد لا فونكسيون اكزاكتومون. برومييرمون فورمولي دي بوليتيك نحطوا واحد السياسات اللي غتبعهم الشركه باش توصل للوبجيكتيف ديالها. اناليزي خصنا نحلوا لو مارشي اون دو اناليزي لو مارشي. شنو نقولوا اناليزي لو مارشي نحلوا السوق نشوفوا فيه الميكرو انفيرونمون الماكرو انفيرونمون نديروا اناليز انترن لونتربريز نديروا اناليز اكسترن نشوفوا لي فورس نشوفوا لي فيبليس لونتربريز. هادشي داخل في l'analyse. وفاش كنديروا une analyse de l'environnement, c'est afin de détecter des opportunités, éviter les menaces. C'est afin de détecter ce qu'on appelle les facteurs clés de succès de l'entreprise. يعني باش نعرفوا شنو هما نقاط القوة ونقاط الضعف ديال l'entreprise ديالنا باش تقدر توصل لهادوك لي زوبجيكتيف ديالها. كنهضروا على informer خصها تانفورمي لي زومبلويي ديالها بأي مستجد كاين بأي معلومة كتخصهم وخصها تانفورمي حتى لي apporteurs du capital يعني les actionnaires ديالك تما تانفورميهم باش في لي زيتا دو سانتيز يعني باش يعرفوا ديما الحالة المالية ديال الشركة فين واصلة باش يقدروا يزيدوا يستثمروا في الشركة ويثيقوا فيها أكثر.
Organiser, bien sûr, ça nous demande. أول حاجة نقدروا ننظموا هي les organes ديال الشركة، نقدروا ننظموا les la hiérarchie وسط الشركة، نقدروا ننظموا les divisions وسط الشركة، يعني تنظيم. animer et motiver، نشجع وننشط الموظفين ديالي باش يقدروا يكونوا productifs ويعطيوني une rentabilité. Et bien évidemment contrôler، فاش كنقول contrôler خصني نراقب واش هذوك لي زوبجيكتيف اللي حطيت واش وصلنا ليهم ولا ما وصلناش ليهم. باش الا وصلنا ليهم خصني موتيفي، خصني ريكومبونسي. ما وصلناش ليهم خصني نشوف طرق وحلول باش نقدروا نوصلوا لي زوبجيكتيف ديالنا. دابا غنشوفوا لو ماناجمنت دو ريسورس هيومان اللي هو واحد النقطه مهمه في هاد لا فونكسيون ادمينستراتيف. وفاش كنهضروا على الماناجمنت دو ريسورس هيومان سي لو فيت دو جيري لي ريسورس هيومان، يعني تسيير الموارد البشريه عندك في الشركه. ونقدروا نقسموها لثلاثه الاقسام. عندنا ادمينستراسيون دو بيرسونيل، تدبير الموظفين، جيستيون دي ريسورس هيومان يعني تسيير الموارد البشريه، وديفلوبمون سوسيال تطوير اجتماعي بيان سور اللي كيخص الموظفين ديال الشركه ديالنا. فاش كنهضروا على الادمينستراسيون دو بيرسونيل هي كنهضروا على لو ريسبي دو لا لوا، لا سيناتور دي كونطرا، لا جيستيون دي كونجي، داكوغ، يعني كاع الامور الاداريه اللي كتخص الموظفين ديالي كيكون كيتكلف بها لو سيرفيس ادمينستراتيف ولا ادمينستراسيون دو بيرسونيل. باش كنهضروا على جيستيون دو ريسورس هيومان كنهضروا على ريشيرش دي كانديدا، recrutement، نقدر نهضر على لا فورماسيون، نقدر نهضر على لانتيغراسيون، يعني الناس اللي هاد الناس مكلفين انا يقلبوا لي على لي بروفيل مزيانين يركروتيهم ليا، يديروا ليهم لا فورماسيون، يديروا لهم لو سويفي، يديروا لهم لانتيغراسيون. ديفلوبمون سوسيال، ديفلوبمون سوسيال هو دابا الموظف هو عندي لومبلويي عندي في لونتربريز كيفاش غنطوروا في المجتمع. اول حاجه كيفاش ندير ليه واحد التطوير مجتمعاتي هو نبقى ندير ليه لا فورماسيون كونتينيو باش يزيد يعمر راسو، هو ندير ليه لا بروموسيون انترن. اليوم دخل في واحد لو نيفو غدا ولا بعد غدا يطلع حتى ياخذ دي بوست دو ريسبونسابيلتي، نانتيغري الموظفين ديالي في لا استراتيجي دو لونتربريز ولورينتاسيون دو لونتربريز اترافير واحد لي بارتيسيباسيون، يعني نعطيهم واحد لي بار من الشركه باش يحسوا براسهم الشركه ديالهم حتى هي ويتموتيفاو باش يخدموا ويعطيو اكثر. Alors, هنا وصلنا للنهاية ديال لا فيديو ديالنا. Merci de votre attention. Si vous avez des questions, n'hésitez pas à les poser en commentaire. Surtout الله يخليكم بغيت نعرف الرأي ديالكم بارابور للطريقة هذه ديال أنه نهضر بالدارجة بزاف، واش بغيتو هاد الطريقة ولا نرجع للطريقة القديمة ديال أنه فرونسي أكثر من الدارجة. Merci pour votre confiance. À la séance prochaine, Inch'Allah.